مرحبا يا جماعة، جيتكم اليوم فيديو جديد. No, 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 no. لك بحياة اختك كيف بس لك. شوفوا ما احلى الخلفية الجديدة يا جماعة. حلو، لا تحكوا لي والله العظيم حلو الخلفية. لك شو رايكم؟ لك شفتوا كيف هيك سيو وطلعت الخلفية والنار؟ محترف مونتاج يا جماعة، 10 سنين خبرة، شو بكم؟ وهلا خلينا نبلش يلا. في هذا الفيديو رح نشوف مقاطع تيك توك، ويلا خلينا نبلش بالاول. يعني صراحة شيخ ماني عرفان شو بدي احكي، يعني والله العظيم ماني عرفان يعني شو بدي احكي. سبك ما فيني سبك، انت شيخنا وكبيرنا ويعني عيب كمان، بس شو هذا الشيء عم تعمله؟ لا متحمس ورافع الكاس ومكيف الزلمة على الاخر. يعني شيخ والله ماني عرفان شو بدي احكي لك، يعني شو بدك تقول رب العالمين؟ والله انا بالنهار شيخ وبالليل عرصة. يمكن هو الشيخ اخذ نظرية انه حرام للكل وحلال لإلي لاني انا شيخ، هيك يمكن اخذ هالقناعة بحطها براسه. اسمع، حكيتوا علي وعغي انت وصاحبك. عيب. حكيتوا علي وعغي انت وصاحبك. عيب مرة تانية. يعني انت شو حاطط بعقلك؟ يعني وين عقلك انت؟ بطيزك يا حبيبي يا عمري يا شو بدي احكي لك؟ عمرك 9 سنين جاي عم تحكي كلام، وين اهلك؟ وين ابوك اللي افضع عرضك وعرض ابوك؟ شو هالجيل ها لك؟ يعني انا عم بقول لكم اياها، شو هالجيل لك؟ شو هالجيل اخو الشرموط؟ طاهر القلب نقي ذاكر لله المصطفى الصفي. والليل رح تحلى اللمة وتقولوا ألف مبروك ومبروك وألف مبروك ويا نجمي ألف مبروك. هي وصلنا 150 ألف. اخوي ابو علاوي انت معي يعني على الخط؟ تفضل يعني تفضل. طفل عمره 9 سنين عنده 150 ألف. انا يعني شو بدي احكي؟ انا يعني لو عندي انا سكينتين مثل هذاك الفيديو، واحدة بقلبي وواحدة بطيزي. شو اسمه حبيبتك؟ أنا ما عندي حبيبي، أنا بحب أهلي ورفقاتي وإخوالي وبحب متابعيني، أنا بحبكم كلكم. يلا bye. مرحبا، أنا إياس إبراهيم، إذا بتعرفنا شوف الفيديو اللي قبله. يلا bye. شو بدي احكي انا؟ عم تسالوني يعني احكي شو بدي اطلع احكي؟ هلا لازم بدنا نحكي هلا شي كلمه بيطلعوا لهدول الناس اللي عايشين تحت الارض. لا لا تتنمر، التنمر حرام، التنمر عيب، بتعمل له عقدات نفسيه، حلنا عن طيزي يا زلمه. وبس هون وصلنا لنهايه الفيديو، لا تنسوا تحطوا like، شاركوا القناه، تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل شيء جديد، واستنوا الفيديوهات الجايه رح تكون كلياتها نار. وبس مع السلامه. انا وياك يا ابو شامة، انت بتاكسي وانا بتاكسي، ساعة بيرة وساعة ويسكي. صوتي خرا يعني خلص.